بيبدأ المسلسل مع طالبة داخل الحمام مع الدادة عشان تشتري منها سجاير، وفجأة بيصرخوا لأن الأرض مليانة نزيف وشعر متقطع. ووقتها الدادة بتأكد على البنت ما تجيبش سيرة البني آدم لحد ما أشوف هتصرف في الكارثة دي إزاي. وعشان نفهم بقى إيه اللي بيحصل بالظبط وليه ممكن يلاقوا حاجة زي كده في حمام مدرسة البنات اللي لا يتعدوا 16 سنة، خلينا نجيب التفاصيل من الأول خالص. بس قبلها ما تنسوش انتوا بتسمعوا الملخص ده بس في نفس اليوم اللي حكينا عنه ده بس بالليل بنلاقي الطالبة مريم أول ما بتفتح الموبايل بتلاقي الدنيا مقلوبة على جروب الشلة، لأن هنا صاحبتها بعت رسالة بتقول لهم أنا بكرهكم كلكم ومش عايز أشوف وشكم تاني، هختفي فترة ويا ريت محدش يدور عليا. ولأنهم شلة بيحبوا جبر الخواطر فدليدة صاحبتهم ردت عليها بمنتهى البساطة أنت حرة في داهية. أما بقية الشلة فعملوا نفسهم ما شافوش الرسالة أصلا. وبنعرف بقى أنهم متقسمين فئتين، فئة ايجيبت ودول مدرسة انترناشونال وفيها دليدة ونودي، وفئة مصر ودول مدرسة حكومة عادي جدا وفيها مريم وملك وهنا. بس بما ان المدرستين قصاد بعض فقدروا يكونوا الجروب المريب ده. ووقتها مريم ما بيكونش قدامها حل غير انها بتروح الكافيه اللي دايما بيتجمعوا فيه عشان تفهم ايه اللي حصل بالظبط. وهناك بتلاقي ناهد اللي بينادوها نودي بما انهم شلة روشة وكده يعني. وبالمناسبة نودي متجوزة سارة ربعيني وهو اللي بيصرف عليها ومدخلها المدرسة الغالية. وبيكون مع ملك، واول ما مريم بتسالهم عن هنا بيبان على وشهم التوتر وبيحاولوا يلغوشوا على الموضوع ولا كانهم مخبين حاجه. واللي هو انت ما شفتيش هي بعتت على الجروب تلاقيه حوار جديد من الحوارات اللي دايما بتعملها. وفي الوقت ده بس بره قدام الكافيه بتكون دليده قاعده مع علي في العربيه، وده بقى المفروض انه حبيبها بس مش حبيبها، يعني من الاخر حاجه كده زي السيتويشن شيب بما انهم جينزي وكده. وفجأة بيسألها هو انت قابلتي هنا النهارده؟ واول ما بيلاحظ بان على وشها القلق وهتبدأ تكذب بيغير الموضوع وبيحاول يقرب منها، فبتتعصب من طريقته وبتعرفه انها ما بتحبش اسلوب التعامل ده، واللي هو مش عشان اديتك مساحة مرة يبقى خلاص عادي كده. ووقتها بيقطع عليهم الخناقة ان مريم بتوصل، فدليدة بتتعمد تطلعها مسرح قدام صاحبها وبتقول لها غريبة يعني ايه اللي مصحيكي لحد دلوقتي؟ دي الساعة داخلة على 9، مش زمانك كنت شربت اللبن وعلى السرير؟ ولان علي عارف ان مريم غلبانه وملهاش في اي حاجه فما بيرضاش يدوس مع دليده في الهزار وبيفهمها ان عادي ايه المشكله لما تشرب اللبن، فين الكوميديا في الموضوع. وساعتها مريم بتاخد دليده على جنب وبتسالها على هنا لان موبايلها مقفول من الصبح ومش عارفه توصلها نهائي، واللي هو انت عملتي فيها حاجه بسبب موضوع علي؟ طب هم فعلا كانوا متصاحبين؟ فدليده بتتجنن عليها وبتشدها من دراعها وبتوصل لها اطلعي من الموضوع ده احسن لك بدل ما اعمل فيكي نفس اللي عملته فيها. فمريم من كتر الوجع والخوف بتشد دراعها بسرعه لان دليده كسرته لها قبل كده فاكيد مش حمل التانيه. وبعد 12 ساعه من اختفاء هنا بتبقى مريم مش عارفه تقعد على بعضها من القلق، وعشان كده بتنزل من البيت من ورا امها وبتروح على بيت هنا تدور عليها. ومن حظها ان اول ما بتوصل بتلاقي ابو هنا بيتسحب وبيفتح الباب بالراحه زي الحرامي بالظبط. وطبعا لما بيلاقي صاحبه بنته قدامه بيتعامل بشكل طبيعي وبيطلب منها تدخل لحد ما ينادلها رحمه مراته. وبنعرف ان هو ورحمه اصلا متطلقين بقالهم اكتر من 3 سنين، لكن كل فترة بينط لها في البيت زي الفرقعلوز عشان يقلبها في فلوس بالعافية أو سرقة على حسب ما تيجي. ووقتها رحمة بتزعق معاه لأنه كل ما تغير المفتاح يطلع نسخة جديدة من وراها، وبتقول له احنا مش هنخلص من الاسطوانة دي بقى ولا ايه؟ وبتدي له كل الفلوس اللي معاه عشان يسيبها في حالها. وأول ما بتعرف إن مريم بره بتترعب وبتخرج جري لأن هنا مفهماها إنها تخلص المدرسة وتخرج مع أصحابها على طول، ده غير إن موبايلها مقفول من الصبح. وساعتها طليقها ما بيلاقيش فرصة أحسن من كده عشان يلومها إنها ما عرفتش تربي وسايبة بنتها دايرة على حل شعرها، فبتخرج عن شعورها وبتفكره إن هو اللي رماهم وراح اتجوز واحدة تانية. وفي الآخر رجع لهم لما مراته خدت اللي وراه واللي قدامه. وفجأة الموضوع بيكبر منهم وبيمسكوا هما الاتنين في بعض. وفي آخر اليوم لما ملك بترجع البيت بنكتشف إن أمها تبقى الدادة اللي في المدرسة، أما أخوها سيد فيبقى لسه يعمل فيها راجل يعني لأنها راجعة متأخر. لكن أول ما بتروق عليه بواقي أصحابها في الكافيه بينسى كل حاجة. وفي وسط كل ده ما بيبقاش حد قلقان على هنا من قلبه بجد غير مريم. وتاني يوم رحمة بتاخد مريم وبيعدوا على مستر شاكر عشان يسألوه عن هنا يمكن يكون عنده أي معلومة، لكن للأسف ما بيبقاش شافها من امبارح أصلا. وساعتها بيضطروا يلجأوا لمدير المدرسة، وده بقى بيشتغل في دور التناحة وبيفضل يضحك واللي هو يعني معقولة هنا مختفية من امبارح؟ شكلك كنت محتاجة تشد على هنا شوية يا أم هنا. ولما بيبص في دفتر الغياب بيبلغها انها ما جاتش المدرسه امبارح اصلا، يعني بره عنه الحوار ده. وهنا مريم بتخرج عن صمتها وبتقول لهم هي مرعوبه بس انا شفتها في المدرسه امبارح. وبترجع فلاش باك لقبل اختفاء هنا بنص ساعه لان مريم كانت قاعده في الكافيه ومنهاره من العياط. وفجاه لقت 2 من صحابها بيفكروها ان في امتحان النهارده، وبما ان الساعه عدت 9 فبيضطروا يعدوا من الباب الخلفي بتاع الاداره. ووقتها مريم استغربت ان في صوت حد طالع من الحمام اللي جنب الباب لانه مقفول بقاله اكتر من سنه.
ولما دخلت اتصدمت بالمنظر لانها شافت نزيف وشعر متقطع على الارض، ده غير ان هنا كانت واقفه على الحوض وبتحاول تغسل وشها عشان تفوق من اللي اتعمل فيها. واول ما شافت مريم صرخت في وشها وقالت لها اطلعي بره وابعدي عني، انت اصلا زيك زيهم بالظبط. فمريم من الخضه مشيت وسابتها، وبترجع من الذكريات دي وبتقول لهم انا خايفه هنا يكون اغمى عليها ولسه كل ده في الحمام. فالمدير بيفضل يضحك على اساس انه كده يعني بيخفف من حده الموقف، وبيأكد لها ان الحمام مهجور ومقفول بالقفل، يعني محدش بيدخله اصلا. ومن كتر اصرار مريم على كلامها بيضطروا يكسروا القفل عشان يدخلوا، وده بعد ما الداده عملت نفسها متفاجئه وكدبت عليهم ان معاش مفتاح اصلا. وساعتها بيلاقوا المكان بيلمع ولا كانه لسه متنظف، ومفيش دليل واحد حتى بيثبت كلام مريم. ده غير بقى ان المدير بيحاول يلم الدنيا وبيطلب من مريم كفايه كدب لحد كده ويلا على الفصل بتاعك. وفي الوقت ده ما بيبقاش قدامهم حل غير انهم يقدموا بلاغ، وبما ان الموضوع فيه اختفاء وكمان تعدى بالضرب فبيدخلوا للمباحث على طول. ووقتها اول حاجه بتيجي في دماغ الضابط ان ازاي هنا صاحبتك قوي كده وسبتيها في الحمام لوحدها في وضع زي ده. فمريم بتلجلج في الكلام وبتفهمه. هنا فضلت تزعق لانها ما كانتش حابه حد يشوفها في الوضع ده، ففكرت اسيبها شويه تهدى وبعد كده ارجع لها، بس للاسف تعبت من كتر التوتر واغمى عليا وانا بعدي الطريق. وبتكملوا بقى ان لما فاقت الناس طلبوا لها عربيه للبيت فاضطرت تاخد مهدئ ونامت، ولما صحيت شافت الرساله اللي هنا بعتتها على الجروب. لكن حتى الرساله دي بتكون مشككه فيها وبتوضح للضابط ان دي مش طريقه كتابه هنا، لان عمرها ما حطت نقط ما بين الكلام ولا حتى كتبت غلط. فالضابط بيستغرب الحنتفه اللي بتتكلم بيها وبيسالها يعني انت حافظه صاحبتك للدرجه؟ فالسؤال بيأثر فيها لدرجه انها بتفتكر الخناقه اللي حصلت ما بينهم قبل اختفائها بساعه الا ربع، لانها كانت ماشيه ورا هنا زي المجنونه وعماله تزعق فيها وتقول لها انا محتاجه افهم يعني كلام دليده ده حقيقي، انت واحده كدابه. وبتفوق من الذكريات دي وهي بتاكد للضابط انها مش بتكذب، ولو على كلام المدير فتلاقيه بيداري عدد مسيد لانها بتبيع ممنوعات وسجاير عند الحمام الخلفي. وطالما الموضوع وصل لحد ممنوعات فالضابط بينزل المدرسه بنفسه عشان يعين المكان، ولما بيلاقي نص الحمام متنظف والنص التاني مطرب زي ما هو بيتاكد ان في حاجه. ده غير بقى علامات النزيف اللي بتكون موجوده على الحوض لان ام السيد ما خدتش بالها منها. وفي الوقت ده البنت اللي كانت بتشتري سجاير وشافت المنظر اللي كان في الحمام بتحكي لمريم على كل حاجه، وبتاكد لها ان هنا وقتها ما كانتش موجوده في الحمام، وطبعا مش ينفع تشهد لان الضابط اكيد هيسالها كانت بتعمل ايه هناك. وبتترجى مريم ما تجيبش سيرتها في حاجه، وبتديها دلالات انسيال بحرف الدي لقيتها مرميه على الارض هناك. فمريم بتتصدم لانها عارفه ان الدلاله دي بتاعت دليده، وعشان تنهي الحيره اللي هي فيها بتروح لنودي وملك وبتسالهم انتوا ضربتوا هنا في الحمام؟ انا سلم الدلاله اللي معايا دي للبوليس وهم بقى يحققوا بنفسهم. ومن حظها ان دليده بتوصل في نفس اللحظه وبتشد الدلاله من ايديها بالعافيه وبتحذرها لاخر مره بلاش تقفي في طريق يا مريم يا اما اعمل فيكي نفس اللي عملته بصاحبتك. وعن ناحيه تانيه في الاسم الضابط بيستجوب ام سيد عشان يفهم ايه اللي خلاها تمسح الحمام، ولما بيلاقيها معلقه على ما اعرفش وانا بريئه يا بيه بيقول لها شكلك كده هتطولي معانا في الحجز كام يوم لحد ما تعرفي. اما هنا فبتبقى قاعده بتقلب في حاجتها وبالصدفه بتلاقي جواب الفصل اللي اتبعت لها من مدرستها القديمه، وبنعرف بقى ان في الاساس مريم كانت معاهم في المدرسه الانترناشونال من سنه، بس بعد وفاه ابوها امها ما قدرتش تدفع المصاريف فاضطرت تنقلها حكومي. وتاني يوم اول حاجه مريم بتعملها قبل ما تروح المدرسه حتى بتعدي على الضابط وبتبلغه ان دليده ونودي وملك هم اللي ضربوا هنا في الحمام. فالضابط بيطلب منها تحكي له اليوم من الاول خالص بالتفاصيل، فبترجع فلاش باك لقبل اختفاء هنا بساعتين تقريبا، لان وقتها كانت بتجهز للمدرسه وفجاه لقيت هنا على الباب وبين عليها انها معيطه وطلبت منها ينفع اقعد عندك شويه لحد ما الاقي مكان اقعد فيه لان مش عايز ارجع البيت. وبالصدفه في نفس اللحظه ملك بعتت على الجروب لهنا ان كلهم متجمعين في الكافيه ومستنيينها عشان تيجي تذاكر لهم عربي، لكن هنا اصلا ما كانتش ناويه تدخل الامتحان من كتر ما كانت منهاره، ووافقت تروح الكافيه عشان تتكلم مع نودي تشوف لها اي مكان تقعد فيه. والمشكله ان اول ما وصلوا كان باين على وش دليده ان اللي جاي مش هيكون خير نهائي، لانها فجاه فكست للمذاكره والامتحان اللي عندهم وحبكت معاه يلعبوا الصراحه. وفي اقل من 5 دقايق اللعبه قلبت بانهم بيطلعوا هنا مسرح وعمالين يحدفوها بالكلام لبعض لحد ما جابت اخرها وقامت عشان تمشي، لكن دليده شدتها من ايديها بالعافيه وقالت لها ما انت مش تتحركي من هنا غير لما تحكي لنا عن البوي فريند بتاعك اللي مصاحباه من ورانا، اصل عليه رجالي وحكى لي على كل اللي كان بينكم. فهنا حاولت تكذب كل الكلام ده لكن ملك تعمدت تستفزها ولو ما تهدي كده بس دي الحفله لسه بتبدا. ووقتها هنا ما قدرتش تتحمل اهانه اكتر من كده وهبت فيها وعرفتها ما انت بتمشي وراهم لان هم اللي بياكلوكي. وقبل ما ملك تمسك في خناقه في نص الكافيه بتكمل على دليده هي كمان وبتاكد لها ان انا وعلي فعلا كنا متصاحبين ولولا اني سبته ما كانش هيبص في وشك، وخدت بعضها ومشيت. وبنرجع بقى من تلوث الماضي ده على الضابط هو مقتنع ان حتى لو الكلام ده حقيقي
فما يعتبرش دليل انهم ضربوها في الحمام وقصلوها شعرها كمان. فمريم بتشرح له ان دليدة عندها مشاكل في انها تسيطر على غضبها، دي كسرت دراعي قبل كده، وطبعا بتعرفوا موضوع حرف الدي اللي كان واقع في الحمام. وعلى الناحية التانية بنلاقي أبو هنا رايح لرحمة البيت مخصوص، مش عشان يسأل على بنته اللي مختفية بقالها 24 ساعة دي، لا، بس عشان يقلب كل اللي مع رحمة في المحفظة. وبمنتهى البجاحة بيقول لها ما تيجي نرجع بدل الشحططة اللي أنا فيها كل يوم دي. فبتهدده إنه لو ما مشيش حالا هتصوت وتلم الجيران عليه. ولما الضابط بيطلب دليدة ونودي وملك الاستجواب، بيكون محامي دليدة عامل حسابه على كل حاجة وضارب لهم ورقة من المدرسة إنهم كانوا حاضرين من أول اليوم الدراسي، يعني من الساعة 8 تقريبا. وبكده ما بيبقاش قدام الضابط غير ملك، وبيضغط عليها بكل الطرق عشان تعترف بالحقيقة، وبيعرفها ان طالما اصحابك الاتنين مش من المدرسة اصلا وعندهم حجة غياب، يبقى انت وامك اللي هتلبسوها، ما هي كده كده محجوزة عندنا بقالها حبة حلوين. وبيسألها ها بقى مين اغلى عندك، امك ولا اصحابك؟ فملاك من كتر الخوف بتحكي كل اللي عندها، لانهم فعلا فضلوا في الكافيه بعد ما هنا اتقمصت ومشيت. وساعتها دليدة ما كانتش قادرة تسيطر على الغضب اللي جواها، عشان كده استغلت ان ملك معاه نسخة من مفتاح الحمام الخلفي كانت سرقاها من امها، وقفشوا هنا من على البوابة وجرجروها على الحمام بسرعة من غير ما حد ياخد باله، واتلموا عليها وضربوها وقصوا شعرها. بس لما اتخبطت بالغلط في الحوض ودماغها نزفت، خافوا وجريوا بسرعة قبل ما حد يشوفهم. فدليدة بتبيع ملك في لحظة وبتأكد للضابط ان الكلام ده كله كذب. وبما ان المحامي كده كده مأمن بحجة غياب، فبيلبس الحوار كله الملك وبيخرج دليدة ونودي عادي جدا. واول ما دليدة بتلاقي امها بس اللي واقفة مستنياها، بتتعفرت وبتقول لها طبعا خفتي على نفسية جوزك وخبيتي عليه اللي بيحصل مش كده، وبتتعمد تتصور مع نودي قدام الاسم، وبتبعت الصورة لمريم عشان تثبت لها ان كل اللي عملتيه راح في الهوا. وبعدها بتقابل عليه عشان تحكي له على اللي حصل، فبيسألها بمنتهى الصراحة انت ضربتي هنا بسببي صح؟ لان شفت الفيديو اللي على موبايلك. وبنعرف بقى ان قبلها بيوم لما كانوا قاعدين مع بعض في العربية ودليدة نزلت عشان تتكلم مع مريم، استغل الفرصة وفتح موبايلها، وبالصدفة شاف الفيديو هما بيضربوها ونقلوا عنده على الموبايل بسرعة. فدليدة بمنتهى الجبروت بتحاسبه انت ليه متضايق عليها، انا عملت ده كله عشانك. فبيتعصب من البساطة اللي بتتكلم بيها وبيفهمها انك مجنونة ومحتاجة تعالجي. ووقتها دليدة بتتأثر جدا لانه مسموح انه يخونها مع صاحبتها عادي، لكن يقول انت مجنونة لحد هنا بقى وستوب. والمشكلة انها لما بترجع البيت بتكمل الخناقة مع امها، لانها لحد دلوقتي ما حكتش لابوها اللي حصل ولا ناوية تحكي له، وبسبب انها محتاجة وجود ابوها جنبها في وقت زي ده، فبتطلع كل الغضب اللي جواها على امها، وبتقول لها ما انت خايفة تحكي له عشان ما يشكش في تربيتك، لكن انا بالنسبة لك مش مهم. فطبعا امها بتتضايق من هجومها وبتديها واحدة انت محتاجة تتعالجي. وهنا دليدة بتفقد السيطرة على نفسها وبتكسر كل حاجة حواليها وبتصرخ في وش امها ما تقوليش الجملة دي تاني انا مش مجنونة. لكن امها بتتجاهل الغضب اللي جوه بنتها وبتاكد لها اني هحجز لك مع سيرابست بالعافيه. وعلى الناحيه الثانيه بنلاقي نودي على اخرها من جوزها، لان علاقتهم عباره عن انه بيجي يقضي معاها كام ساعه وبعد كده يرجع لمراته وعياله. ولما بتطلب منه يبات معاها لانها زهقت من الوضع اللي ما بيتغيرش نهائي ده، بيلغوش على الموضوع وبيفكرها ان اخوها اتصل بيه النهارده عشان كان عايز فلوس، فبتقفل وبتسيبه يمشي. وفي اخر اليوم لما مريم بتشوف الصوره اللي دليدة بعتتها لها، بتلاقي نفسها بتفتكر اول مره اتجمعوا فيها كلهم سوا من 4 شهور، لانها كانت قاعده بتذاكر في الكافيه مع هنا. واول ما دليدة شافتها حبت تطلعها مسرح وفضلت تتريق على اليونيفورم بتاع المدرسه الجديده، ولان مريم ملاش في حاجه فكان اخرها انها تبتسم وتسكت. فهنا ما قدرتش تتحمل السخافه دي اكتر من كده وقالت لدليدة انا ممكن هزقك على فكره، بس مش حابه الموضوع يكبر على الفاضي. فنودي حاولت تلم الموضوع واستغلت انهم بيذاكروا وجابت حاجتها وقعدت معاهم. ومن هنا بقى بدات الصداقه التوكسيك دي، وبترجع من الذكريات على صوت امها لانها لسه راجعه من الشغل. وساعتها بتنهار من العياط وبتسألها هو ليه كل حاجة بتحصل مرة واحدة، يعني أبويا يتوفى وحالنا يتشقلب لدرجة إن التلاجة بتفضل فاضية لحد آخر الشهر لما المرتب ينزل، واسيب المدرسة وفجأة صاحبتي تختفي. فما ما بتلاقيش حاجة تهون عليها بيها، لأن هي شخصيا لسه لحد دلوقتي مش مستوعبة وفاة جوزها، وبتوصل لها للأسف هي دي حياة الناس الكبيرة. وبتغير الموضوع لأن هنا آخر مرة كانت عندهم نسيت شنطتها، فمريم بتجري تفتح الشنطة يمكن تلاقي فيها أي حاجة، ويا ريتها ما عملت كده لانها بتتفاجئ بورقه جواز عرفي ما بينها انا وسيد اخو ملك. وعلى الناحيه الثانيه محامي دليدة بيروح لام سيد وسيد البيت وبيرمي لهم 15,000 مقابل ان ملك تشيل الليله لوحدها بما انها اعترفت، وبيقنعهم ان يومين بالكتير والظابط هيزهق ويخرجها. فام سيد عينيها بتزغلل اول ما بتشوف الظرف مليان على اخره، وبتنسى بنتها والحجز اللي هي فيه وبتطلع الفلوس تعدها. اما مريم فبنلاقيها في العربيه مع علي لانها من وسط كل الناس دخلت تكلمه، وهو بالذات عشان تاخد منه عنوان سيد. ولما بيسألها عن السبب بتتوه في الموضوع وبتشكره لأن وصلها وبتنزل بسرعة. ومن حظها إنها بتقابل سيد قدام الباب، وبمنتهى الغشومية بتفتح الموبايل
وبتوري له صورة عقد الجواز اللي لقيته، فبيشد منها الموبايل وبيمسح الصورة بسرعة وبيقولها انت عايزة توديني في داهية ولا ايه؟ انا ماليش علاقة بالموضوع ده، ولو شفت وشك تاني مش هسيبك تخرجي من هنا سليمة. وقتها علي بيستغل الفرصة انه في المنطقة وبيعدي على حنان الناني اللي كانت بتربيه وهو صغير، لانها بالنسبة له كانت اكتر من ام، وده لان امه شخصيا طول الوقت مش فاضية غير لليوجا والسفر. وتاني يوم لما مريم بتروح المدرسة بتلاقي زمايلها في الفصل بيطلعوها مسرح وبيفضلوا يضغطوا عليها بالكلام، ولانها كانت متعودة انها انا هي اللي بتدافع عنها في المواقف اللي زي دي، فبتحس ان جه الوقت المناسب ادافع عن حقي، وبتقوم تمسك فيهم في نص الحصة. ولولا ان مستر شاكر بيجي على الصوت وبياخدهم يتكلم معاهم بالعقل وبيخليهم يعتذروا لبعض، كان زمان المدرسة عملت لهم استدعاء. وفي الوقت ده بس في مدرسة العيال الغنية نودي بتستغل فرصة ان جاسر صاحب علي معجب بيها، وبتديله وش وبتقعد معاه في كافيه، وفي نص الكلام بتدخله من حتة عندي طلب ومتأكدة ان محدش هيقدر ينفذه غيرك، وبتحور عليه ان علي كان مقضيها مع واحدة صاحبتها وصورها في وضع مش احسن حاجة، فيا سلام بقى لو عرفت تمسح الفيديو ده من عنده. ولما سيد بيفتكر ان عنده اخت وبيروح يزورها في السجن، بتفهمه ان معاها فيديو للخناقة على موبايل كانت جايباه من وراهم ومخبياه في البيت، وبتطلب منه ينزل الفيديو لان المحامي بتاع دالي ده شكله كده عايز يلبسها القضية. فسيد كتر خيره بيجري على البيت يدور على الموبايل عشان ياخد الفيديو ويطلع بمصلحة جديدة من المحامي. وبما ان العيلة كلها ما شاء الله يعني، فام سيد بتعرف سيد انها لقت الموبايل بالصدفة من كام يوم وبعته لتسوقي اللي على اول الشارع وطلعت هي بالمصلحة. فسيد بيجري على تسوقي عشان يرجع الموبايل لان الفلوس بتاعت المحامي اكتر بكتير، لكن حتى تسوقي بيطلع واطي وما بيرضاش يرجع له حاجة. وفي الوقت ده ام مريم بتكون حاسة ان موضوع اختفاء هنا قلب بهوس مع بنتها، وعشان كده بتبلغها انها خدت لها يومين اجازه من المدرسه عشان تفصل شويه عن الحوارات. لكن مريم بتستغل الفرصه وبتنزل تراقب سيد وبتمشي وراه لحد الخرابه، لان بيكون معاه شوال مليان على اخره. واول ما بيقفشها بتنهار من العياط وبتقول له انت خلصت على هنا، وبتحاول تتخلص من جثتها. فبيفاجئها ان شكلك بتتفرجي على اجنبي كتير، وبيفتح يوريها اللي جوه الشوال لانها زباله مش اكتر، وعشان يخلص من زنها كل شويه بيقفل عليها الباب وبيسيبها محبوسه. وبيروح لنودي عند البيت عشان تيجي بنفسها تحل مع صاحبتها. اما جاسر فبينفذ الاوامر وبياخد موبايل علي بحجه انه عايز يعمل مكالمه، واول ما بيشوف الفيديو بيتصدم لدرجه انه بيبعته لنفسه بدل ما يمسحه. نرجع بقى لنودي لانها بتروح الخرابه بنفسها لمريم عشان توضح لها سوء التفاهم اللي حصل، وبتقول لها سيد ملوش ذنب في حاجه، هو اتجوزها عرفي عشان يستر عليها مش اكتر. وبنعرف ان قبل اختفاء هنا بشهر ونص نودي راحت لها البيت عشان تذاكر معاها، واول ما ماما فتحت لها الباب كان باين عليها انها مش في حالتها الطبيعيه، وحاولت تمشي نودي باي طريقه، واتحججت بان هنا تعبانه شويه فمش هينفع تقابل حد. لكن للاسف ابوها وصل في اللحظه دي وفضح الدنيا وفضل يزعق مع نودي، وسالها مين الواد اللي بنتي كانت ماشيه معاه، ولما لقاها ما تعرفش اي حاجه او عامله نفسها مش عارفه قام طردها من البيت. وساعتها هنا خرجت من اوضتها وطلبت منهم سيبوها تدخل يمكن نلاقي عندها حل، وحكت لها انها حامل وبتدور على دكتور عشان تتخلص من اللي في بطنها ده في اسرع وقت، لان لو حد من عمامها شم خبر مش هيطلع عليها نهار. ووقتها نودي اقترحت عليها انت تتجوزوا عرفي وتطلعي في نفس القعده، بس اهي ورقه تبقى معاكي لو حصل حاجه كده ولا كده. وفعلا جابت لهم سيد وقبض منهم 10,000 جنيه وخلص الحوار على كده. وفي عز ما مريم بتكون مصدومه من اللي بتسمعه، نودي بتكمل لها انها انا ما كانتش بتبطل حوارات لانها جات لي بعدها بكام يوم بحوار جديد، وانها ما كانتش حامل اصلا، يعني كله كان سوء تفاهم مش اكتر. فمريم بترجع البيت مش شايفه قدامها، اكنها بتكتشف بشاعه العالم لاول مره في حياتها. ووقتها بتلاقي امها مستنياها عشان تكمل عليها وبتسالها انت بتنزلي تدوري هنا، فاكره نفسك هتعرفي تعملي اللي البوليس مش عارف يعمله، وبتحذرها ان مفيش خروج من البيت تاني غير للمدرسه وبس. فمريم بتنهار من العياط لان الصدمه اللي هي فيها دي كلها بسبب ان اهلها طول الوقت قافلين عليها، لدرجه انها كانت فاكره ان الحوارات دي بتحصل في الافلام والمسلسلات بس. وبتقولها سيبيني اعمل اللي يريحني، انا محتاجه افهم حاجات كتير قوي. لكن امها من كتر الخوف عليها بتصمم على كلامها وبتنهي النقاش. فمريم بتدخل اوضتها وبتشيل كل صورها مع هنا اللي كانت متعلقه على الحيطه، لان بعد كل اللي اكتشفته عنها استوعبت ان عمرهم ما كانوا صحاب. وفي اللحظه دي بترجع بالماضي 4 شهور وبتفتكر اليوم اللي كانت واقفه بتراقب فيه علي من بعيد، واول ما هنا شافتها قعدت تتريق عليها بسبب جو الحب من طرف واحد اللي محشوره فيه بقالها فتره. وحكت لها ان حنان جارتهم اللي بتطلع تقعد معاها دايما كانت الناني بتاعت علي، وعشان كده كل شويه بينط عندنا في المنطقه، ووعدتها انها تظبط لها معاه. وتقريبا كده في نص ما كانت بتظبطه استخسرته في صاحبتها وخدته لنفسها. وساعتها مريم بترجع عن الماضي وهي حاسه انها قد ايه كانت مغفله، وبتقطع كل الصور وبترميها على الارض. وفي اخر اليوم لما رحمه بترجع البيت بتتفاجئ بباب الشقه مفتوح، لان جوزها دخل قلب الذهب بتاعها كله، ولانه ابن حلال ونيته سالكه فلما بيجي يبيع الذهب من غير فواتير الصايغ بيشك فيه وبيبلغ عنه. اما مريم فبتبقى لسه مش قادره تشيل الموضوع بتاع هنا من دماغها، عشان كده بتروح تقابل عليه بنفسها
وأول ما سيرة هنا بتتفتح بتحس إن عينيه قلبت قلوب، وبيفضل يشرح لها قد إيه إن الفايب بتاعت هنا كانت مختلفة عن باقي البنات، وده اللي خلاه كان عايز يقرب منها ويتعرف عليها أكتر. وبالرغم من إن مريم بيكون جواها 100 سؤال، بتنسى كل حاجة بسبب إحساس الغيرة اللي بيسيطر عليها، وما بيتبقاش في دماغها غير كنت بتحبها. ولما بتلاقيه بيتوه في الإجابة بتدخل في المهم على طول وبتفتح موضوع حملها، فبيتعصب وبيعرفها الموضوع ده بالذات أنا ماليش علاقة بيه، لأن أي مرة كان بيحاول يقرب فيها منها كانت بترفض تماما. وبعدها الدنيا بتتقلب لأن في حد ابن حلال نزل الفيديو الضرب بتاعنا على النت، ومن كتر ما الفيديو بيكون استفزازي جدا للناس، لأن ازاي شوية طلبة يوصلوا للمرحلة دي من العنف، القضية بتتقلب رأي عام. أما أم داليدا فبتكون في كوكب تاني، وأكتر حاجة شايلة همها إن وش داليدا باين في الفيديو، يعني لابسين الفضيحة كده كده. وكالعادة عشان المحامي يدور على أي طريقة يخرج بيها داليدا من المصيبة اللي هي فيها، بيحاول يرميها على حد تاني. والمرة دي بيطلب من نودي تشهد قدام الضابط إنها شافت هنا واقفة قدام المدرسة بعد الخناقة، عشان يثبتوا إنها كانت كويسة وإن الخناقة ملهاش علاقة باختفائها. لكن نودي بتقلق واللي هو طب ما أنا كده هبقى آخر واحدة شفت هنا واحتمال تلبس فيا، فداليدا بتبص لها نظرة لوم على أساس إنها كده بتغدر بيها. وفي الوقت ده الضابط بيبلغ رحمة إنهم لقوا سلسلة هنا في وسط الذهب اللي جوزها كان عايز يبيعه، فبتأكد له إن بنتي عمرها ما قلعت السلسلة دي من رقبتها من كتر ما كانت بتحبها. وبسبب الجملتين دول الضابط بيشك في أبوها وبيحجزه هو كمان بالمرة. وفي آخر اليوم بتبقى الدنيا قفلت في وش داليدا لدرجة إنها بتتكلم مع شات جي بي تي وبتطلب منه يساعدها أكنه الثيرابيست بتاعها، وبتحكي له إن المشكلة بدأت ما بين أنا وعلي في الوقت اللي قرر يعمل فيه حفلة، لأني كنت فاكرة إنه عاملها مخصوص عشان يعلن إننا سوا، لكن يومها كان بيتعامل بطريقة غريبة جدا أكنه مش شايفني أساسا. وطبعا لما جبت آخري اتخانقت معاه، وبالصدفة لاحظت إن في واحدة بعتها له رسالة وحشتني على الموبايل، ولما واجهته كان رده انت ليه بتتعاملي على اساس اننا سوا، انا عمري ما قلت ده. فكرد فعل طبيعي ضربته بالقلم قدام الناس ومشيت. المشكله بقى ان فيما بعد اكتشفت ان البنت اللي بعتت الرساله دي تبقى هنا. ولما نودي بترجع البيت بتلاقي سيد واقف مستنيها لانه مرعوب من ساعه ما الفيديو انتشر ان اسمه يتجاب في رجلين، فبتطمنه ان الحوار بعيد عنه تماما. وبعدها لما بيستدعوا دليلة ونودي للاستجواب من تاني، المحامي بيأمن الدنيا وبيقول الكلام اللي اتفقوا عليه، وان نودي شافتها بعد الخناقه قدام المدرسه، لكن من كتر ما نودي بتكون خايفة على نفسها بتنكر الكلام ده في نفس الثانية. وهنا بقى الضابط ما بيبقاش قدامه حل غير انه بيحتجز داليدا معاهم شوية لحد ما يوصلوا لأي دليل جديد. وفي نص اليوم نودي بتلاقي جوزها داخل عليها وعفاريت الدنيا بتتنطط قدامه، لأن في حد بعت له صورتها وهي واقفة مع سيد، فبتتوتر جدا وبتقول له والله هشرح لك كل حاجة اديني فرصة بس. وبتضحك عليه بأنه صاحبتها وكان جاي يطمن عليها لأنها في السجن بسبب مشكلة الفيديو، وبتحاول تجر ناعم عشان تصالحه، لكن هو بيكون جاب اخره من وشها اللي مقلوب عليه بقاله فتره، وبيفهمها بمنتهى الصراحه ان علاقتنا خد وهات، يعني كل واحد عارف هو عايز ايه بالظبط. انا عايزك جميله وصغيره عشان اقضي معاكي وقت، وانت عايزه الفلوس والمدرسه الانترناشونال وشقه التجمع بدل البلد اللي انا جايبك منها. فالكلام بينزل عليها زي جردل الميه الساقعه، لان حتى لو دي كانت الحقيقه بس من جواها كانت بتحاول تكدبها بحجه ان ممكن مع الوقت يحبوا بعض. وعلى الناحيه التانيه في السجن داليدا بتقابل ملك والاتنين بيمسكوا في بعض، لان ملك بتهددها ان زي ما لبستيني الليله كلها هفضحكم واطلع كل الصور والفيديوهات اللي معايا لما كنتوا بتسهروا وبتشربوا. وبعد ما بيخلصوا الخناقه داليدا بيبان عليها الندم وبتستوعب ان ملك من حقها تزعل وبتعتذر لها، دي كمان بتراجع نفسها حتى في اللي عملته مع هنا. اما مريم فتقريبا بتاخد الموضوع محتوى عشان تظبط حياتها العاطفيه، عشان كل شويه تقابل عليه، والمره دي بتحاول تفهم منه انك ازاي كنت مع داليدا وهنا في نفس الوقت. فبيحكي لها ان قبل الحفله اللي عملها بيوم كان خارج مع داليدا، وساعتها كان باين عليها انها مش في حالتها الطبيعيه ومفتقده مشاعر كتير وعماله تقول كلام غريب، لحد ما ادت له المساحه بنفسها انه يقرب. فالتاني استغل الموضوع وفي الاخر رجع حس ان لا مش دي الست الاصيله اللي ينفع افتح معاها بيت، يعني من الاخر كده كان اختبار. وبيأكد لمريم اكتر من مره ان هنا ما كانتش بتخليني حتى امسك ايديها، فمستحيل اكون السبب في موضوع حملها. وفي آخر اليوم أول ما مريم بترجع البيت بتبعت رسالة لعلي، أنا مبسوطة إننا بنتكلم وإننا قربنا لبعض. وطبعا لما بتستوعب العك اللي بتعمله بتعتذر له في نفس الثانية، لكن الموضوع بيكون على هواه وبيظبط معاه يتقابلوا قبل المدرسة. وفي نفس الوقت ده بس في بيت رحمة بنلاقي أخو طليقها جاي مخصوص عشان يهددها لو ما خرجتش أخوه من الاسم مش هتشوف بنتها تاني، فبتفضل تترجاه إن لو هو اللي مخبيها يطمنها إنها عايشة على الأقل، لكن حتى الكلمة ما بيرضاش يريحها بيها. أما مريم فبتبقى عايشة وبتغني وبتحب الحياة لأنها بتنزل تفطر مع علي قبل المدرسة، وبتحكي له إنها معجبة بيه بقالها فترة كبيرة، والمفروض يعني إن هنا كانت هتظبط لها معاه، بس بعد فترة قلبت عليه تماما. وفي اللحظة دي بتفتكر اليوم اللي قبل اختفائها ب3 شهور لما سألتها هو أنت بتحب علي ده على إيه؟ أصل بصراحة حاسة بايخ.
وكملت عليها أكتر إن مشاعرها ناحيته مجرد مشاعر مراهقين بسبب شكله وعربيته، لأن عمرهم ما اتعاملوا مع بعض أصلا. وساعتها مريم اتأثرت من الكلام لدرجة إنها قضت اليوم كله بتعيط، وبترجع من الماضي وبتوضح لعلي إنها لحد دلوقتي متلخبطة ومش قادرة تحدد مشاعرها تجاه هنا بعد كل اللي عملته فيها. فعلي بيحاول يهون الموضوع شوية، واللي هو ما يمكن هنا ما قدرتش تواجهك بعلاقتنا عشان ما تتعبيش أكتر. وهنا بقى مريم بتتجنن وبيظهر منها وش جديد أول مرة نشوفه، وبتطلع فيه واللي هو أنت بتدافع عنها ليه؟ مش دي اللي كنت متضايق بسببها وشايف إنها غفلتك؟ على العموم هي تستاهل كل اللي حصل لها. فمن كتر العنف اللي ظهر منها بيسألها أنت ضربتيها معاهم؟ فبتفلت منها وبتبص له بمنتهى الغل وبتقول له كان نفسي. أما دليدة فأخيرا أبوها بيزورها في السجن مع المحامي، وبيطمنها إنه هيفضل معاها لحد ما تخرج من هنا، وفعلا وجوده جنبها بيفرق معاها وبيساعدها تهدى. وفي الوقت ده علي ما بيبقاش قادر يتخطى كلام مريم، وعشان كده بيروح يحكي لنودي وبيوصلها إنه شاكك إن ممكن يكون ليها علاقة باختفاء هنا. فطبعا نودي بتدور ورا الموضوع بنفسها وبتروح الكافيه عشان تعرف إيه حصل بعد ما مريم خرجت ورا هنا. فالموظف اللي في الكافيه بيحكي لها إنه شافهم بيتخانقوا سوا والموضوع وصل لمد إيد وزعيق. وساعتها نودي بتاخد الكلام كله وبتروح لدليدة السجن، يمكن الكلام ده يساعدهم يخرجوا من اللي هم فيه. وفي أقل من ساعة بالظبط بيستدعي مريم للاستجواب وبيحذرها إن يا ريت تبقي صريحة معايا لأن الكلام اللي وصل لنا مش هيفيدك نهائي. فبتتوتر جدا وبتفضل تشرب ميه وبتحاول تتوه، لأن كل اللي حصل إنها خرجت وراها وشدوا سوا وزقتها في كتفها، لكن هنا مشيت وسابتها في الآخر. فالظابط بيحس إنها مخبية حاجة، وآخر ما بيزق منها بيحجزها مع بقية صحابها لحد بقى ما تجيب آخرها وتعترف بالحقيقة. وتاني يوم لما امها بتزورها بتضغط عليها عشان تحكي لها الحقيقة كلها، وبنعرف إنها لما دخلت عليها في الحمام وهنا زعقت فيها وقالت لها أنت زيك زيهم بالظبط وجاية عشان تشمتي فيا، مريم ما تحملتش الكلام وفهمتها إنها مجنونة لأنها جاية عشان تساعدها مش أكتر. فهنا تعمدت توجعها بالكلام واللي هو كده كده عليه كان مستحيل يبصلك من الأساس. وساعتها مريم فلتت منها وزقتها جامد، ولما لقيتها وقعت على الأرض وشافت منظر النزيف اللي كان موجود دخلت في بانيك أتاك وخرجت بسرعة. وفي الوقت ده امها بتحذرها اكتر من مره ما تجيبش سيره للظابط بكل التفاصيل دي، لانها كده هتعقد الامور على نفسها اكتر. وعلى الناحيه التانيه بنشوف هنا اخيرا وبتبقى لسه عايشه، بس للاسف في حد خطفها ورابطها في كرسي ولازق بقها وسايبها في شقه مهجوره. وبعدها المحامي بيثبت عن طريق كاميرات المراقبه اللي في المدرسه ان البنات رجعوا المدرسه بعد الخناقه على طول، يعني من الاخر ملهمش اي علاقه باختفائها. اما نودي فبتحب تعلم جوزها الادب وبتروح له وقاعد في كافيه مع مراته وعياله، وبتقول له مش حضرتك برضو دكتور أمير؟ أنت مش فاكرني ولا إيه؟ أنا طالبة عندك في الجامعة. وبعد ما بتوقع قلبه في رجليه بتمشي وتسيبهم يكملوا العشاء الرومانسي بتاعهم. وفي الوقت ده ملك بتقلب الدنيا على الموبايل بتاعها ووشها بيتحول 180 درجة أول ما بتعرف إن أمها بعته، وواضح كده إن عليه حاجات ما ينفعش حد يشوفها. وبتجري على تسوي عشان يشوف لها يصرفها ويرجع لها الموبايل تاني، لكن هو شخصيا بيستغلها لأنه شايف كل اللي على الموبايل وبيقولها ما تخلينا ننوب من الحب جانب وتبعتيلي الفيديوهات الحلوة دي اتفرج. وقبل ما تلحق تهزقه بيهددها انها لو ما سمعتش الكلام هينزل كل اللي عنده ويخليها اشهر من نار على علم. فبترجع البيت وبتدخل اوضتها وبتقفل الباب على نفسها لانها مش فاهمه المفروض تعمل ايه في الكارثه اللي هي فيها، وبتفتكر فيديوهاتها مع اصحابها اللي كانوا بيصوروها سوا لما بيكونوا في البيت. وطبعا بتترعب من رد فعل سيد اخوها لانه لما شاف لها فيديو قبل كده بالصدفه على موبايلها من غير حجاب ضربها في نص الشارع قدام الناس، ربنا يستر. اما الضابط فبينزل يحقق في المدرسه عشان يفهم طبيعه العلاقه اللي ما بين مستر شاكر وهنا، لانها كانت قريبه منه زياده عن اللزوم لدرجه ان في مره مراته اتخانقت معاه قدام باب المدرسه، ده غير انها باتت عنده في البيت قبل كده. ولما بيحقق معاه شخصيا بيحكي له انها في مره جت للبيت وكانت منهاره من العياط بعد ما ابوها وعمها ضربوها، وقتها مراتي وبنتي كانوا موجودين، لكن هنا استوعبت ان اللي بتعمله ده ما ينفعش ومشيت على طول. وبعد كام ساعه لما بصيت من الشباك لقيتها لسه واقفه في الشارع مكانها، فصعبت عليها سيبها كده وخليتها تنام مع بنتي في الاوضه. ولما الضابط بيحقق مع مراته بيكون باين انها ولا طايقه هنا ولا حتى طايقه طيبه جوزها اللي بتوصله انه يتدخل في مشاكل الطلبه بتوعه للدرجه، وده السبب اللي خلاها تشد معاها في مره قدام المدرسه. وكالعاده الضابط بيحس ان في حلقه مفقوده في كلام شاكر، وعشان كده بيحتجزوا معاهم شويه. وفي اخر اليوم نودي بتلاقي جوزها داخل عليها وعلى اخره من اللي عملته، وبيفهمها انك لو فاكره نفسك بتلوي دراع انا ممكن اطلقك وارميكي في اي لحظه، لكن هي بتبقى متاكده ان كل ده كلام على الفاضي وبتجر نعم عشان تهديه. وعلى الناحيه التانيه الضابط بيدي مريم فرصه جديده لانها اكيد استوت من الحبسه، وفعلا بتحكي له كل حاجه حتى موضوع حمل هنا. وساعتها الضابط بيروح البيت لعلي عشان يفهم بقى السبب اللي مخلي البنات مقطعه نفسها عليه، ولما بيلاقيه بينكر كل التهم اللي بتتوجه له بياخد الموبايل منه عشان يشوف الرسائل اللي كانت ما بينه هو وهنا. والصدمه انه بيلاقي مصيبتين اكبر من بعض
لانها بعتت له فويس نوت بتستنجد بيه لما كانت في الحمام بعد ما اتضربت، بس هو ما ردش عليها. اما بقى الرساله اللي قبلها فكانت بتقول له انا حامل، انت عملت فيها ايه؟ وفي اخر اليوم رباب بتحاول تطمن بنتها ان الموضوع بسيط وان ابوها هيخرج في اقرب وقت، لكن بنته بيكون باين عليها انها عارفه حاجه ومخبيها لانها طالبه معاهم في المدرسه، بس واخده اجازه مرضي بقى لها فتره كبيره. ولما بتحس ان كلامها ممكن يفيد في القضيه بتحكي لامها ان يوم الحادثه حاولت تتصل بابوها اكتر من مره، ولما رد سمعت صوت صريخ وزعيق جنبه، وبعد كده الخط فصل. والغريب انها لما حاولت تتصل تاني ما ردش عليها طول اليوم، ولما رجع البيت وسالته عن الصوت اللي كان ظاهر في المكالمه توه في الكلام، واللي هو ما انا شغال في مدرسه بنات، يعني طول اليوم بيتخانقوا سوا في ايه؟ اما عليه فبيطلع اللي عنده هو كمان، وبيبلغ الضابط انه في مره استوطى مع هنا وحط لها حاجه في العصير بتاعها، واول ما نامت على نفسها خدها على البيت بسرعه، لكن فجاه ضميره صحي وحس انه مش قادر يأذيها، ففضل قاعد يبص عليها لحد ما نام جنبها. وطبعا لما فاقت وشافت المنظر فضلت تصرخ وتقول له انت عملت فيا ايه؟ وساعتها الضابط بيوضح له ان المصيبه اللي عملها دي تعتبر محاوله اغتصاب، فبيحلف له 100 يمين انه ما جاش جنبها اصلا، وان ده كان سبب انفصالهم لانها اختفت تماما وبطلت ترد عليه. وبعد اسبوعين ظهرت وبعتت له انها حامل، وهنا بقى عليه يستوعب انها كدابه وبتمثل دور الملاك وهي مقضياها. وعشان يثبت له انه بريء بيعرفه ان هو اللي نزل الفيديو بتاع هنا لما كانت بتتضرب عشان يجيب لها حقها. وبما ان مريم كل ده لسه محبوسه فبتطلع اخر معلومه عندها ان هنا كانت متجوزه سيد عرفي. وفي نفس الوقت ده بقى بيكون سيد شخصيا بيهجم على بيت مريم مع صاحبه عشان يسرق الورق العرفي ويطلع نفسه من الليله دي كلها. وعقبال ما البوليس بيوصل على البيت عشان يجيبوا العقد بيكون صاحب سيد سرقه، وبما ان مفيش حاجه ببلاش فصاحبه بيحتفظ بالعقد معاه، وبيوصل للسيد لو يلزمك قوي يعني جاهز 30 باكو. وفي وسط كل ده ملك بتتعرض للابتزاز من دسوقي، لان كل ما يشوف وشها يهددها انه هيفضحها يا اما تبعت له فيديوهات ليها. وفي عز ما مريم بتحاول بكل الطرق عشان تثبت للضابط انها مش بتكذب، سيد بمنتهى السهوله لما بيحضر الاستجواب بيقول للضابط انا اول مره اشوفها يا باشا، حتى انا ما عرفتش اسمها غير بسبب الفضايح اللي دايره الفتره الاخيره، فعقد ايه وجواز ايه بس. وفي اللحظه دي مريم مخها ما بيبقاش قادر يستوعب ان ازاي في حد ممكن يكذب عادي كده. والمصيبه ان لما ملك بتحكي لامها على اللي دسوقي بيعملوا فيها على امل انها تساعدها بتنزلها من على دماغها، واللي هو احنا في ايه ولا في ايه، اخوكي ممسوك في الاسم. وفي اخر اليوم رحمه بتجري على جوزها وهي طايره من الفرحه وبتقول انا لقيت هنا، لانها بعتت لها فويس نوت من رقم غريب، انا كويسه بس مش هقدر ارجع غير لما يكون عندي اب بيحبني ويخاف عليا زي بقيه صحابي. وبتعتذر لها انها ما كلمتهاش طول الفتره اللي فاتت. واول حاجه رحمه بتعملها انها بتروح تتنازل عن المحضر لان مش فارق لها اي حاجه غير ان بنتها كويسه. ولما مريم بترجع البيت اخيرا بتبقى لسه مش قادره تشيل الموضوع من دماغها، وبتقلب الاوضه على العقد لانها مش فاهمه اختفى ازاي، لحد ما بالصدفه امها بتحكي لها ان من كام يوم في حراميه دخلوا البيت، فبتترجم على طول ان اكيد سيد هو اللي عمل كده. وعلى الناحيه التانيه ملك بتحس ان ما عندهاش حل تاني غير انها تستسلم لابتزاز دسوقي وتبيع له نفسها في مقابل انها تحمي شرفها من الفضيحه قدام الناس والضرب اللي هتاكله من اخوها. وبتفتح الموبايل وهي ماسكه دموعها بالعافيه وبتتصور، وبعد ما بتخلص بتستوعب انها مش تقدر ترخص نفسها قوي كده، وبتبعت له رساله بتشتمه فيها. ولما صاحب سيد بيتاكد ان السيد مش هيجي منه مصلحه بيروح لمريم وبيقول لها العقد معايا بس مش تقدري تدفعي ثمنه، فبتديله السلسله الذهب اللي في رقبتها عشان تاخده، وبتجري على الضابط عشان تاكد له انها ما كانتش بتكذب ولا حاجه. لكن للاسف كل ده ما بيبقاش ليه اي لازمه لانهم بيلاقوا جثه هنا في النيل، واول ما بتشوفها بتفضل تصرخ وبتنهار من العياط لانها كانت عايشه على امل ان بنتها ترجع. وفي الوقت ده كلهم بينسوا الوحش اللي حصل ما بينهم وما بيتبقاش غير وجعهم على وفاه هنا. حتى مريم بتقول لامها انا كنت زعلانه منها لاني كنت متاكده انها ترجع تاني وهنتعاتب لحد ما نتصالح، لكن حتى الفرصه دي ما بقتش موجوده. وفي اخر اليوم مريم بتتجمع مع اصحابها وبتعرفهم ان ما ينفعش بعد كل ده نسيب حقها يضيع عادي كده، فدليده بتفهمها انها معاها في اي حاجه. اما ملك فبتلاقي المصايب جالها لحد عندها، واخوها بيجيبها من شعرها في نص الشارع وبيحبسها في البيت لان تسوقي نزل الفيديوهات وفضحها. وطبعا الدنيا بتتقلب فوق دماغ نودي هي كمان لان جوزها بيجيب اخره وبيطلقها وبيرميها في الشارع، فبتضطر تروح تقعد عند دليده لحد ما تشوف هتعمل ايه بالظبط. والشخص الوحيد اللي بيحاول يحتوي الموقف ويدور على حل بيكون ابو دليده لانه بيكلم المحامي وبيعملوا محضر في شرطه الانترنت. وعلى الناحيه الثانيه لما الضابط بيسال رحمه على موضوع حمل بنتها بتفاجئوا ان هنا ما كانتش حامل اصلا، لان بعد ما ظهر عليها كل الاعراض وعملت اختبار من الصيدليه وطلعت حامل وخلصوا الموضوع بالورق العرفي، بعد فتره ما وديتها للدكتور عشان تطمن عليها، لكن الدكتور اكد لها انها مش حامل وكل اللي عندها ده اعراض تكيس على المبايض، لكن هي ما حدش لمسها اصلا. ولما ملك بترجع من المدرسه بتلاقي البوليس بيقبض على تسوقي في نص الشارع بسبب الفيديوهات اللي نزلها، فبتحس بالانتصار لانها قدرت تاخد حقها.
وفي الوقت ده ام سيد بتكتشف ان ابنها قلب كل الفلوس اللي حيلتها عشان يشتري ممنوعات، والمشكله انها كانت محتاجاهم لانها اكتشفت ان عندها كانسر على القولون ومحتاجه تعمل عمليه في اسرع وقت. فسيد بمنتهى البساطه بيقول لها وانت يعني هتصدقي كلام الدكاتره؟ دي تلاقيها بتنصب عليكي عشان عايزه تسحب فلوس وخلاص، وبيسيبها كده من غير حتى ما يطمن عليها. ولما ملك بتعرف اللي حصل بتحاول تطمن امها وبتوعدها انها تشق الارض عشان تجيب لها فلوس وتقدر تعمل العمليه. وهنا امها بتستوعب هي قد ايه كانت بتيجي عليها، وبتفتح في العياط وبتاخدها بالحضن لاول مره على امل انها تسامحها. وفي الوقت ده مريم بتحاول تعمل حاجه صح، وبتاخد صحابها وبيروحوا لام هنا عشان يعتذروا عن اللي عملوه في بنتها. وعلى الناحيه التانيه الضابط بيقدر يوصل لفيديو كاميرا مراقبه في الشارع بيبين فيه ان هنا كان مغمى عليها جوه عربيه، والمشكله ان العربيه ما بيبقاش باين منها رقمها ولا حتى اللي كان سايقها. وبعدها لما البنات بيعرفوا موضوع الفيديو بيلموا بعض وبيروحوا على الكشك اللي فيه كاميرا المراقبه وبيكيشوا للراجل 500 جنيه عشان يديهم نسخه. والمشكله ان هم الاربعه ما بيبقوش قادرين يحددوا الفيديو ده ممكن يفيدهم في ايه، وعشان كده بيوروه لام هنا فبتقترح عليهم من غير تفكير ايه رايكم تنزلوه على النت، ما يمكن الناس تقدر تحدد دي عربيه مين. فبيشغلوا دماغهم وبيروحوا سايبر وبيعملوا اكونت جديد وبينزلوا من عليه الفيديو على اساس ان كده يعني محدش هيكتشف ان ليهم دعوه بالموضوع. ولما الضابط بيدور ورا العربيه بيكتشف انها بتاعت مرات مستر رؤوف اللي عندهم في المدرسه، لانه كل فتره بيجي بيها المدرسه. ولما بينتشر بشكل كبير بيوصل لرؤوف شخصيا، فطبعا عقبال ما البوليس بيروح يقبض عليه من بيته بيكون اختفى تماما. وفي اخر اليوم ملك بتفتكر معلومه مهمه جدا وبتحكي لاصحابها ان يوم الخناقه بعد ما سيبنا هنا في الحمام دخلت لها تاني عشان اتاكد ان موبايلها معلوش اي حاجه ممكن تاذينا. وبالصدفه لقيت مستر رؤوف بعت لها رساله احنا محتاجين نتكلم ضروري لان اللي انت بتفكري فيه مش هيحل الموضوع. وساعتها بيروح للضابط يمكن المعلومه دي تساعد في حاجه، فبيلاقوه على اخره منهم لان اكتشف ان هم اللي نزلوا الفيديو عن طريق كاميرات المراقبه اللي موجوده في السايبر. وبيشرح لهم تدخلكم مش هيفيد في اي حاجه غير انه ياخر تحركاتنا اكتر. وفي الوقت ده بس قدام المدرسه بنلاقي سيد بيسرق اسلاك الكهرباء، ومن حظه انه موظف الامن بيقفشه وبيبلغ عنه. وبما ان الدنيا بقت مقلوبه على مستر رؤوف غير ان اختفائه بيأكد عليه المصيبه اكتر، فمستر شاكر بيأمن نفسه وبيتكلم في الموضوع مع الطلبه وبيوعدهم لو في ايديه اي حاجه يعملها عشان الحقيقه تظهر هيعملها، يعني مش هيتاخر فيها ابدا. وبعدها في حد ابن حلال بيبعت رساله لبنت مستر شاكر بيوضح لها ابوكي مش زي ما انت فاكره، اوعي يضحك عليك. فبسبب الرساله دي الشك بيكبر جواه اكتر من الاول بكتير. ومن ناحيه تانية بنلاقي علي تعب من علاقته بدليده، وعشان كده بيتكلم معاها بمنتهى الصراحه وبيفهمها مش هينفع نكمل مع بعض لان مش حاسس ناحيتك باي حاجه. فبتتوجع بسبب ان دي تاني مره يختار انه يرجع لها وفي الاخر يسيبها. اما بقى ام سيد فبتتحجز في المستشفى عشان تعمل العمليه لان ابو دليده اتصرف بنفسه، ولانها بتكون حاسه ان هي قربت فبتطلب من ملك تخلي بالها على نفسها وبالذات من اخوها لان ده الوحيد اللي هي خايفه عليها منه. لكن ملك بتطمنها ان العمليه هتعدي على خير وهتقومي بالسلامه وترجعي ترازيني من تاني. وبعدها لما ابو دليده بيلاحظ ان بنته مش كويسه بيجيب لها امها لحد عندها لان نفسها تصلح علاقتها بيها وتكون صاحبه وسند بجد. فدليده بتترمي في حضنها لان بقالها كتير قوي كانت مستنيه اللحظه دي. وبعد ما ملك بتطمن على امها انها خرجت من العمليات بتروح تزور سيد في السجن، ولسبحان الله بيكون اتأدب في الكام يوم اللي اترمى فيهم في التخشيبه، وبيحلف لاخته انه كنت بسرق الاسلاك من مدرسه الاغنياء عشان اعمل اي سبوبه وارجع فلوس العمليه لامك، بس المدرسين اللي عندكم هم اللي فضحوني بسبب خناقتهم سوا قدام المدرسه. وبيحكي لها انه سمع رؤوف بيتخانق مع شاكر لان هو اللي كان واخد منه العربيه يوم الحادثه بحجه ان بنته تعبانه وعايز يوديها المستشفى، وفي الاخر اتحركوا هما الاتنين سوا عشان يكملوا الخناقه في مكان تاني. ولان ملك مستوعبه اهميه الكلام ده فبتاكد عليه انه لازم يعرف الضابط لان بقالهم يومين بيدوروا على رؤوف. وتاني يوم ام هنا بتكون عازمه اصحاب بنتها على الغدا على امل ان وجودهم يهون عليها الوحده اللي بقت فيها من بعد بنتها. وفي نص الكلام بتقول لهم انا محتاجه اشكر مستر شاكر لانه راجل جدع وكان دايما بيقف جنب بنتي وعمري ما انسى له الدروس المجاني اللي كان بيديها لها في شقه الهرم. فكلهم بيتفاجئوا من الكلام ده لان هنا عمرها ما جابت سيره الدروس الخصوصيه دي نهائي. وفي الوقت ده بقى بس في شقه الهرم بنلاقي مستر شاكر محتجز رؤوف على نفس الكرسي اللي هنا كانت مربوطه فيه، وبيقول له بقى بعد كل سنين العشره اللي ما بيننا عايز تلبسنا حوار هنا، وبيوصل له مش هسيبك تخرج من هنا غير لما تمضي لي على ورقه ان انت اللي عملت فيها كده وتبعدني عن الشبهات نهائي. ولان بنت شاكر كانت موجوده في العزومه بتاعه ام هنا فبتحس انها مش قادره تخبي الحقيقه اكتر من كده، وبتحكي لمريم ان شقه الهرم اللي هنا كانت بتاخد درس فيها مع ابويا، المفروض انها مهجوره بقالها سنين وابويا شخصيا مش بيروحها. وفي اللحظه دي مريم بتجمع ان اخر لوكيشن موبايل هنا كان ظاهر في الهرم، وعشان كده بتشجعها تنقل كل حاجه للظابط لان حتى لو خايفه ابوها يبقى ليه يد في الموضوع ففي المقابل هتكون رجعت حق بنت بريئه. وطبعا لما الظابط بيهجم على شقه الهرم بيلاقي رؤوف مربوط هناك،
والمشكلة بقى إن لما بيقبض على شاكر كل واحد فيهم بيرمي المصيبة على التاني، لأن شاكر بيأكد للضابط إنه ما خدش منه العربية ولا حاجة، ولو على شقة الهرم فرؤوف أصلا مأجرها بقاله مدة طويلة عشان يركن فيها الملازم بتاعته، ده غير إن معروف عنه إنه مدرس عنيف وفي مرة كسر دراع طالبة عنده. وعلى الناحية التانية رؤوف بيبرأ نفسه لأنه فعلا كان مأجر منه الشقة، لكن بقاله أكتر من 10 أيام ما بيروحش هناك، لأن شاكر مغير الكالون بتاع الباب بحجة إن كان في مشكلة في الباب، ولحد دلوقتي لسه ما سلموش نسخة من المفتاح. وساعتها الضابط بيبقى حاسس إن في حاجة ناقصة في النص، لأن حتى لو رؤوف شخص عنيف وعلاقته بالطلبة مش أحسن حاجة وكان مأجر الشقة، لكن برضه شاكر علاقته بهنا كانت مريبة وعدوا حدود إنه مجرد طالبة والمدرس بتاعها. وأول ما سيد بتفوق من العمليات الضابط بيزورها لأنها طلبته بالاسم، وبعدها بتعترف له بالحقيقة كلها لأنها عايزة تبدأ حياتها الجديدة من بعد العملية على نظافة. وبنعرف بقى إنها سمعت أستاذ شاكر يوم الحادثة وبيستلف العربية من رؤوف. ومش بس كده، دي كمان لما حاولت تواجه شاكر بعد الفيديو اللي انتشر العربية كيش لها 10,000 جنيه عشان تسكت. وبجملة الأدلة اللي عمالة تضعف موقف شاكر أكتر، مراته بتروح القسم وبتحكي على موضوع المكالمة بتاعت بنتها لما اتصلت بابوها يوم الحادثة وسمعت صوت صريخ جنبه، وبتسلمه تسجيل المكالمة. وبتفهم الضابط لو فعلا جوزي بيخوني مع طالبة عنده فيستحق كل اللي يجراله. وفي الوقت ده الضابط بيواجه شاكر بكل المعلومات اللي عندهم، ده غير ان نتيجة الدي ان ايه بيثبت ان العينة اللي كانت على ضوافر هنا وقت الحادثة تبقى بتاعتك، يعني خلاص كده لابساك. وبما ان بقى ما بقاش ليها مخرج فبيقرر بقى يحكي له الحقيقة كلها، وبيبقى عنده شرط بنته ومراته ما يوصلهمش اي حاجة عن التفاصيل دي عشان يحافظ على شكله قدامهم. وبتبقى القصة كلها بقى ايه؟ انه شافها في الحمام بالصدفة يوم ما اصحابها ضربوها، وعشان يساعدها خدها على شقة الهرم تختفي هناك فترة بعيد عن اهلها واصحابها من باب المساعدة. وبيقول ان فجأة هي لاحظت ان تصرفاتها معايا بدأت تتغير لدرجة انها اعترفت لي بمشاعرها وحاولت تقرب مني، وده السبب اللي خلانا اربطها كام يوم على امل انها تعقل وترجع في الافكار اللي في دماغها. لكن للاسف الموضوع وسع اكتر وقلبت ما بينهم خناقة فزقها بالغلط واتخبطت في دماغها وماتت. وبالرغم من القصة الجميلة المقنعة جدا دي، لكن الضابط بيبقى متأكد ان في تفاصيل كتير واقعة في النص. واول ما سيد بتخرج من المستشفى وبترجع البيت اخيرا، ملك بتعرفها ان سيد اتقبض عليه، فمن كتر الفرحة بتزغرط وبتقول لبنتها انا ما عرفتش اعلمه الصح من الغلط، لكن السجن هيربيه ويعلمه الادب. وبالرغم من ان الحقيقة كلها ظهرت، لكن مريم بتبقى لسه جواها شك صغير ان القصة ليها باقي. اما نودي فبتدي نفسها فرصة مع جاسر لانها رفعت قضية طلاق على جوزها، ومن كتر ما مريم بتكون شاكه ان في حاجه غلط بس مش قادره تحدد هي فين بالظبط، بتروح بنفسها الرحمه عشان تتكلم معاها. والغريب انها ما بتلاقيش حد غير ابو هنا، وبيعرفها ان رحمه لمت شنطه هدومها وهربت. وحاولت اتصل بكل اهلها لكن ما حدش يعرف عنها حاجه. وفي نفس اللحظه دي الرقم اللي بعت رساله لبنت شاكر قبل كده بيبعتها لها تاني، بس المره دي بتكون سكرينات وصور بتثبت ان ابوها بيخونه مع واحده تانيه. وبنعرف بقى ان اللي بتعمل كل ده تبقى ام هنا شخصيا. ومن ناحية تانية مريم بتروح الاسم لشاكر وبتفضل تزن عليه لأنها محتاجة تفهم الحقيقة، وبتوصل له إن بعد ما دورت الأحداث اللي حصلت الفترة الأخيرة اتأكدت إن رحمة كانت أكتر واحدة عايزة تلبسك الموضوع بأي طريقة، لأن هي اللي اقترحت ننزل الفيديو بتاع العربية على السوشيال ميديا، وهي برضو اللي جابت سيرة شقة الهرم قدام بنتك يوم العزومة بحجة إن هنا كانت بتاخد معاك درس هناك. وقبل حتى ما يكملوا كلامهم بيلاقوا مراته داخله تنهار عليه، واللي هو انت ازاي طلعت بني ادم بشع قوي كده لدرجه ان بنتك يتبعت لها صور وسكرينات زي دي بسببك. وهنا شاكر بيستوعب انها خلاص اتطربقت فوق دماغه، وعشان كده بيرجع للضابط وبيوصل له اني احكي لك الحياه كلها. وبنعرف بقى ان شاكر كان على علاقه بام هنا وكان عندها في البيت يوم الحادثه قبل المدرسه، وبالصدفه هنا شافتهم مع بعض وفضلت تزعق وتصوت انت هنا بتعمل ايه والله لا فضحكوا انتوا الاتنين، وخدت بعضها وجريت من البيت بسرعه. وقتها لما راحت لمريم والاحداث فضلت ماشيه لحد اصحابها ما ضربوها في الحمام وسابوها لوحدها. وهنا بقى شاكر دخل وراهم عشان يتكلم معاها بهدوء ويقنعها ان بلاش فضايح، لكن هي خرجت عن السيطره اول ما شافته وفضلت تزعق، فاضطر يحط ايديه على بقها عشان يسكتها، لكن للاسف اغمى عليها وساعتها خدها على عربيه رؤوف وخباها في شقه الهرم. وطبعا كل ده كان بعلم امها، ومن كتر ما رحمه كانت خايفه من الفضيحه لان طليقها ممكن يخلص عليها عادي جدا، سابته حابس بنتها في الشقة على أمل إنها أنا تتنازل وتوعدهم إنها مش هتجيب سيرة لحد. ولما عدى وقت كبير والأمور اتعقدت أكتر، رحمة فضلت تضغط على هنا بالابتزاز العاطفي، واللي هو أصحابك كلهم في السجن بسببك وأنا كمان حياتي بتتدمر بوجودك هنا. وكانت حجتها إن إيه المشكلة يعني لما عوض المرمطة اللي عشتها مع أبوكي مع راجل محترم، واتهمتها إنها أنانية. فهنا ما كانش قدامها حل غير إنها تسمع كلامها وتبعت الفويسات اللي بتقول فيها إنها كويسة عشان يقفلوا القضية وكل واحد يرجع بيته.
وفعلا في الوقت ده رحمة كانت بتظبط مع شاكر ازاي هيرجعوا هنا البيت من غير ما حد يشك فيهم. لكن لما شاكر راح الشقة عشان يفكها من الحبسة اللي هي فيها، لقاها فكت نفسها ومش موجودة على الكرسي أصلا، وفجأة هجمت عليه وضربته بحاجة على دماغه عشان تهرب. لكن شاكر قدر يلحقها في آخر لحظة، وطبعا فضلوا يخبطوا في بعض هما الاتنين لحد ما زقها بالغلط ودماغها خبطت في الأرض وفقدت حياتها. ولأن رحمة ما تحملتش فقد هنا، فقررت تقلب الترابيزة فوق دماغ شاكر وتخليه يخسر كل حاجة زي ما خسرت بنتها بالظبط. وهنا بقى مريم بتحس انها مرتاحة لانها فعلا قدرت تجيب حق صاحبتها، وبتبعت فويس لبقية الشلة ان حتى لو هنا عملت حاجات كتير غلط، ففي الاخر طلعت انضف واحدة فيهم، لان الكبار هم اللي غلطوا، بس للأسف هي اللي دفعت ثمن كل ده.